موني عندي هاي 50 يورو، اريدك تعطيني بيها عصير. روح عمي، 50 يورو هو ب 1000 دينار. عموري، راح اسوي لك 10 انواع فواكه، كل هذا ب 1000 دينار، ومو بس هاي، فواكه وعسل ومكسرات. نخلي الموز. حلو. بعدين البرتقال، الاناناس، نكحله ببطيخ شويه، محبوبة العراقيين الفراوله. مو راح تطلع خسارة هيك انت. ما اطلع خساره، هذا مو مالنا اني وانت، مال المثقفين. على راس المثقفين والله. ولازم نخلي له كيوي وبعدين نكحله بالعسل. انت خسرت هيجي. ما نخسر، كل هذا ب 1000 دينار. تعالوا وياي، بعد ما خلصان. نختمها بتريلا ثلج ولازم نختمها بشيف مانجا. يابا، شنو الازدحام؟ عمر، اول شيء نزين لك اياه بالنوتيلا وثاني شيء بالفراوله. عموري، هسه مرحلة الصب، لازم نصب لك اياه. شوفون التفاصيل الحلوه، وهذا القعص اللي قدامكم كله ب 1000 دينار. موني، خلص العصير ولا؟ عمر، كل هذا وما خلص بعده. اول شيء نخلي له اوريو. حلو. بعدين نكحله بالبسكت وبعدين نخلي له مكسرات وبعدين نخلي له عسل. هاي الختامية بالعسل هاي راح تصير. الختامية مالته عسل. طلع العصير مال موني مو 50 يورو، طلع ب 1000 دينار. المهم، حط لكم هاي التفاصيل كلها ب 1000 دينار، راح تلقوها بس بعصائر موني. خلينا نجربه وياكم. طبعا الطعم كلش رهيب. اذا حبيتوا تجربون عصير مال موني، راح يكون مكانه بالاعظميه، بالشارع المقابل ابو حنيفه، بالقرب من اسماك ناجي ناعون.